بسم الله الرحمن الرحيم. وما هو بقول شاعر وما هو بقول شاعر وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون قليلا ما تؤمنون قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن ولا بقول كاهن ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون قليلا ما تذكرون قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين تنزيل من رب العالمين تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض أقابيل لأخذنا منه باليمين لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم